السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راني توحشتكم يا البنات، وجيت وجبت لكم المشوشه ديروها في المناسبة تاع النافس ولا لرواحكم كي تتشاهاوها. نبداو بالمقادير. عندنا زوج بيضات، نفصلوا الصفار على البياض، كل واحد نديروه وحده، نزيدوا لهم قرصة ملح، شوية للبياض شوية للصفار. طلعي بياض البيض بال batteur حتى يولي كالثلج، ومن بعد زيدي لهم مغرف كبيرة تاع السكر وتخلطي مليح حتى يتماسك هذاك البياض البيض، ما كي تقلبيه الصحن تاعك ما يسيحش، باه تفهموا مليح surtout المبتدئات. اللي ما تحبش تكثر المواعن كيما انا دير زوج طباسه، تقدري تخلطيها على ضربه وديريها directe. نولوا للصفار تاع البيض، نبداو نخلطو فيه. ديري زوج مغارف كبار تاع ماكله تاع الحليب، خلطيه مليح حتى تشكل لك رغوه، ومن بعد نضيفوا له مغرف كبيرة تاع زيت، ومن بعد تخلطي ثاني كامل مليح حتى تنسجم كاع الزيت مع الحليب. ومن بعد زيدي 3 مغارف تاع سميد متوسط ولا رقيق اللي يكون عندك في الدار، تخلطيه ثاني حتى ينسجموا المقادير. وتكوني موجده paquet تاع la levure، ديري غير النص تاعو 5 غرامات، تخلطيهم مليح. ومن بعد نحكموا بياض البيض، نجبدو شوية، تخلطيه بالمغرف، راكي تشوفي في الصورة كما راه موضح، تخلطي بيدك بسرعة normal. ومن بعد الباقي تخلطيه على زوج دفعات من الفوق للتحت باش تدخلي الهواء في هذاك العجينة. في نفس الوقت تكوني تجبدي المقله تاعك. انا دايرة زوج بيضات، دايرة مقلة صغيرة، القطر تاعها واحد 10 ولا 15 سنتيم، تديري فيها غير زوج مغارف تاع الزيت sans goût، تخليها تسخن على نار هادئة. ومن بعد راكي تولي الخليط تاعك، تكملي تخلطيه كامل حتى يولي لك رغوه. ونعطي لكم نصيحة، اللي تحب ديرها ما تحبش تقدري ديري في العود، ديري 3 مغارف تاع السميد، ديري زوج مغارف سميد وواحدة تاع فرينه، تقدري ديري هكذا اللي ما تحبش الذوق تاع السميد. ها هي المقله اللي قلت لكم عليها، هذه صغيرة، ديري فيها زوج مغارف تاع زيت وتخليها تسخن. نجيبو هذاك الخليط تاعنا، تفرغيه وما تسقمي لا الوجه لا والو، رجعي لها غير الغطا وخليها à petit feu حتى وحدها يتعدل الوجه تاعها. ومن جهة اخرى وراكي من ساعة وساعة وتشوفيها، كي تشوفيها تماسكت من الفوق تكون وجدي un plat، تدهنيه بشوية تاع زيت وتقلبي فيها هذيك المشوشه تاعك باه ما تلصقلكش. ومن داك شوفيها ساعة وساعة، شوفيها حتى تشوفيها تحمرت كامل، وتنحيها وتفرغي عليها العسيله. اللي عندها عسل حر ماذا بيك، اللي ما عندهاش دير العسيله تاع الدار. انا كيما هنايا راني دايرة عسيله تاع الدار، كنت موجدتها وراهي كاينه على القناة تاعي، اللي تحب تشوف كيف راني محضرتها، تاع 15 دقيقة تكون واجدة. هذه اكله تقليدية، حلوة تقليدية، يديروها للنافس، يديروها في اسبوع تاع العروسة، ولا في ايام عادي normal، بصح هكذا مشهورة وشهيه طيبة، وان شاء الله تعجبكم، واللي يجربها يحط لي commentaire. قطعيها على 4 ولا على 6 كما حبيتي، وتجي ما شاء الله خفيفة، تقولي راكي خفيفة ريشه، والصورة هي تعبر على كلش. بارطاجيو الفيديو هذا مع احباباتكم، مع صحاباتكم، مع جيرانكم، وربي يخليكم. الى اللقاء.